السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو الأخير أو الجزء الرابع في هذا الدرس هذا اللي غنقولوا الجزء الأخير، الجزء ما قبل الأخير. من بعد غنديروا التمارين التطبيقية، غنديروا بعض الدوال اللي غندرسوهم درسوا التغيرات ديالهم. دونك بالنسبة للدوال التي تكتب على شكل اف لإكس كتساوي مع اكس زائد بي، غنختاروا هذه الدالة اف لإكس كتساوي 3x ناقص 8 إكس ناقص واحد. دونك هاد الدالة أول حاجة مجموعة التعريف. دونك باش نحدد لها مجموعة التعريف ديالها هي جميع الأعداد إكس التي تنتمي إلى R، بحيث أن هاد الشيء اللي في تحت المقام هذه دالة جذرية ناقص واحد خصها تكون كتخالف ليا الصفر. مزيان، يعني أن هاد الشيء كامل إكس كتنتمي ل R بحيث أن إكس كتخالف واحد. يعني مجموعة التعريف هي R نحيدو منها الأحادية واحد. شنو المعنى ديال هاد المجالات؟ من موان لانفيني حتى لواحد، خرجوه اتحاد من واحد حتى بلس لانفيني. صافي، دونك هذه هي مجموعة التعريف. غادي نشوف واحد المفهوم جديد اللي هو الشكل، لا فورم réduite de f. لا فورم réduite de f كنقصدو بها الشكل المختصر ل f. الشكل المختصر ل f كنديروه بالقسمة الإقليدية، لا ديفيزيون أوكليديان. دونك غنحاولو نديرو لا ديفيزيون أوكليديان اللي هي 3x moins 8 sur x moins 1. دونك باش نلقاو 3x خصنا نضربو هنا في 3. دونك 3 في ناقص واحد هي ناقص 3، 3 في x 3x ناقصنا 3 ناقص 3 هي 0، ناقص 8 زائد 3 هي ناقص 5. وبالتالي فإن هذه كتساوي هذه في هذه زائد هذه. دونك 3x ناقص 8 كتساوي ليا 3 في x ناقص واحد ناقص 5. مزيان، وغادي نجيو لاف لي اكس ديالنا. دونك عندنا اف لي اكس اف دو اكس est égal à 3x moins 8 x moins 1. غنعوضو هادي بهاد الشيء، اش تعطينا 3x ناقص واحد ناقص 5 مقسوم على x ناقص واحد. مزيان، دونك بحال عندي a زائد b مقسوم على c. دونك هادي مقسوم على هادي زائد هادي مقسوم على هادي. دونك هادشي غادي ندير 3 x ناقص واحد مقسوم على x ناقص واحد. مزيان، ناقص 5 مقسوم على x ناقص واحد. x ناقص واحد مع x ناقص واحد مشات. مزيان، شنو غيبقى ليا؟ بقات ليا 3 ناقص، ندير له هنا زائد، نطلعو الناقص الفوق، زائد ناقص 5 على x ناقص واحد. هذه اللي كتسمى لا فورم ريدويت دو اف، الشكل المختصر ديال اف. مزيان، هذه كنعطيوها رمز بيتا، هذه غاما. دونك بيتا وغاما، وهذه الفا. مزيان، دونك هنا شنو تنقول بان سي دو اف est une قبل خصنا نعرفو الا قالك عطيه جدول طابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون. مزيان، طابلو دو فارياسيون ولا جبدو ديال هاد الدالة هادي. دونك غادي يكون شكون اللي كيحكم فيه؟ كتحكم فيه هاد غاما. الا كانت غاما صغر من صفر فإن الدالة تزايدية f croissante. دونك غاما انفيريور ا زيرو. دونك هنا تكون عندنا دالة تزايدية في هاد الحالة. مزيان، من موان لانفيني حتى بلس لانفيني
وهنا عندنا واحد، هنا إكس، هنا إف. دونك الدالة غتكون عندها تزاوية. شكون يحكم؟ هاد كاما، هاد كاما اللي هي ناقص 5. صافي مزيان. دونك من بعد غنعطي التأويل الهندسي. دونك كنبغي سي دو اف est une hyperbole de centre. اش قلنا؟ السونتر ديالو نرمزو ليه بأوميغا، دو سونتر أوميغا. شنو غادي يكون؟ هو ألفا بيتا. شحال لقينا في ألفا؟ شحال هي ألفا؟ ألفا هي العدد اللي مور الناقص، دونك هي واحد، وبيتا هي 3. مزيان. ألفا، دونك ها ألفا ها بيتا. مزيان. مزيان. et d'asymptote et d'asymptote les asymptotes et d'asymptote les droites. donc المقاربان ديالو les droites d'équation respectives. عندنا x est égal à 1، x كتساوي لي ألفا، x غتساوي لي ألفا، و y غتساوي لي بيتا. y est égal à بيتا. بيتا شحال لقينا في بيتا؟ هي 3. y est égal à بيتا. مزيان. دونك وصلنا للمرحلة ديال التمثيلات، تمثيل لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك في لا ريبريزونطاسيون غرافيك خصني نرسم. دونك غنرسم معلم، انا نرسم معلم. المهم اول حاجه غنرسم دوك لي زاسامبطون. دونك اكس كيساوي 1، ها اكس كيساوي 1 غنرسم مستقيم اكس كيساوي 1. مزيان. إيكغيك تساوي 3. فين هو إيكغيك تساوي 3؟ ها هو إيكغيك تساوي 3. دونك هاد لي زاسامبطون انا درتهم بالخضر. مزيان. فين كيتقاطعوا في النقطة ذات الإحداثيات واحد 3 اللي هي أوميغا. سميناها ديجا، سميناها أوميغا ذات الإحداثيات 1 3. مزيان. دونك التمثيل المبياني غادي يكون، قلنا كي غتكون الدالة كي دايرة، الدالة قلنا تزايدية، دونك غادي يكون هكا، ها هو غيكون هكا و هكا. شنو كتلاحظوا؟ شوف هكا يعني كيقطع ليا محور الاراتيب هنا، وهكا تيقطع ليا محور الافاصيل هنا. دونك خصني نجبد. انا كنقول راه ممكن انك دير تختار نقاط اعتباطيه كما درنا في الاول وتخدم عادي، ولكن انا كنعودكم لان كاين هذا السؤال ديال حدد تقاطع المنحنى مع محور الافاصيل ومع محور الاراتيب. دونك هاد لا كيسيون كتحط ديتيرميني le point d'intersection de C de F avec les axes du repère. دونك خصك تكون عارف دير هاد القضيه. اول حاجه نحسب اف لي صفر. مزيان. حنا عندنا اف لي اكس. شنو كتساوي لنا اف لي اكس؟ نذكروا الداله هي 3 اكس ناقص 8 اكس ناقص 1. 3 اكس ناقص 8 اكس ناقص 1 هي هادي 3 اكس ناقص 8 اكس ناقص 1. الا عوضت اكس بزيرو دونك تعطيني 0 0 ناقص 8 ناقص 1 هي 8. اف لي 0 تعطينا 8. دونك اف لي 0 اكس كتساوي 0، y غتساوي 8 5 6 7 تقريبا هذه هي 8. 5 6 7 8 5 6 7 8. دونك هذه هي النقطة اللي غيتقطع فيها المنحنى. عقلوا عليها. نشوفوا اف لي اكس كتساوي 0. اف لي اكس كتساوي 0. نحلوا هذه المعادلة. مزيان. هنا نحاول نكتب واحد الجملة C de F coupe l'axe des ordonnées
l'axe des ordonnées au point du coordonnée 1 8 صافي. دونك هنا اف دو اكس كتساوي لي 0، يعني خصني نحل هاد المعادله 3 اكس ناقص 8 على اكس ناقص 1 كتساوي لي 0. هاد نوع المعادلات بسيط، ما كيهمنيش المقام غير الفوق، يعني 3 اكس ناقص 8 تساوي 0. هاد الشيء كيعني ان 3 اكس كتساوي 8، يعني ان اكس كتساوي لنا 8 على 3 صافي. تعطينا 8 على 3 مزيان، 8 على 3 كتعطينا تقريبا 2.88. المهم كخلاصة نكتبو سي دو اف coupe l'axe des abscisses au point 8 على 3 0 صافي. راه إكري هي اللي كتساوي لي 0. غنمشي نمثل النقطة 8 على 3. 8 على 3 قلنا هي 2.88. 2.88 دونك إكس 2.5 تقريبا هي هادي صافي. مزيان، دونك غادي يكون عندي التمثيل ميدياني داير هكا. نختار دابا شي نقطة، ناخد واحد الجدول صغيور ونختارو النقطة ديال الإحداثيات مثلا جوج. جوج دونك 3 في جوج 6. 6 ناقص 8 عطاتني ناقص جوج. جوج ناقص واحد هي واحد، تعطيني ناقص جوج. دونك النقطة ديال الإحداثيات جوج ناقص جوج جاياني هنا، ها هي جوج ناقص جوج. ها النقطة الأولى. نختارو شي نقطة واحدة أخرى. واحد ما يمكنش لأنه ما دخلش مجموعة التعريف، دونك نختار واحد النقطة صفر. دونك زيرو راه حسبناها قبيلة، دونك زيرو حسبناها. نشوفو 3 النقطة ديال الإحداثيات 3 تعطينا 3 في 3 9. 9 ناقص واحد 9 ناقص 8 هي واحد. 9 ناقص 8 هي واحد. دونك إكس هنا 3 ناقص واحد اللي هي جوج عطاتني واحد على جوج. 3 عطاتني واحد على جوج. غنشوفو النقطة 3 ها هي تعطيني واحد على جوج. بركة هاد جوج نقاط راهم كافيين. دونك أنا غنرسم هاد الجهة هادي كي غادي غتكون دايرة راه تقريبا، حيت ما كنرسمش أنا بالقياسات مضبوطة، دونك ضروري غادي يكون شي شوية هكا. دونك تقريبا خرج لي هكا صافي. ما عمرو هذا هو المقارب، ما عمرو غيتلصق معاه، دونك غيمشي غير بالجنب ديالو صافي. نفس الشيء حتى هذا مقارب غادي يمشي في الجنب ديالو مزيان. دونك هنا اش غادي ندير؟ غنشوف التماثل المحوري، التماثل المركزي مع هاد النقطة هذه. النقط اللي درت لهم ندير لهم التماثل المركزي ديالهم. دونك هاد النقطة التماثل ديالها كيفاش نخدموا التماثل المركزي؟ ندير هذا اللي عنده بيكار، راه غادي يجيبو نيشان. دونك بالبيكار، دونك انا ما عنديش المنقاله، ما عنديش البيكار، دونك غنخدم انا غير بمسطره. دونك هنا 0 3 1 2 3 3.3. دونك حتى هنا غتكون 3. دونك النقطه الاولى صافي. نحاول نشوف هاد النقطه هذه حتى هي، نشوف واحد النقطه واحده اخرى. نشوف هذه فين غاديه اصلا. جاتني منطبقه مع هذه. هاد النقطه جاتني منطبقه مع هذه. دونك ها هي النقطه الثانيه. نختار النقطه الثالثه. النقطه الثالثه ها هي. نشوف اللي عنده بيكار غادي يحسب غير هذا القوس مع هذه المسافه مع المسافه ويجيبها وهي تقادات. هذا هو التماثل التماثل المركزي اللي ما فهموش ديك النهار انا نشرحو دابا. 3 1 2 3 4 6 3.6. دونك 3.6. دونك جاتني تقريبا هنا، وبالتالي غادي يجينا التمثيل ميدياني هكا. دونك هذا هو المقاربات. كان ندير الشكل وسط الورقه. دونك المقارب غيكون داير هكا.
ها مقارب ديالو، وغادي يمشي حتى لهنا وغيدير المقارب ديالو صافي. دونك ها هي هذا هو التمثيل المبياني تاع هاد الدالة. مفهوم؟ دونك هنا هذا هو التمرين. دونك كخلاصه التمرين اننا كنحاول اول حاجه باش كنعطي الريبريزونطاسيون غرافيك خصني نكتب لا فورم ريدويت ديال ليكواسيون اف. هاد لا فورم ريدويت كتكتب لا فورم ريدويت ديال هذه هي هذه تكتب على هذا الشكل، هي بيتا زائد غاما على اكس ناقص الفا. مزيان، بيتا زائد غاما ناقص الفا. مزيان، بحيث ان غاما هي اللي كتحدد ليا الرتابه. هاد غاما كتحدد ليا لا مونوتوني، لا مونوتوني. الا كانت موجبه الداله تناقصيه، والا كانت سالبه الداله تزايديه. الفا مع بيتا هما الاصل، هما مركز الهدلول. الفا مع بيتا هما مركز الهدلول صافي. المقاربات ديالو، المقاربات ديال داك الهدلول هو اكس كتساوي الفا و ايغريك كتساوي لنا بيتا. دونك نتمنى يكون هادشي مفهوم، وموعدنا مع الفيديو الخامس ان شاء الله اللي غنحاولوا نشوفوا فيه تمارين تطبيقيه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.